لما نجيو للطنجره ديالنا نخليوها تسخن حتى تسخن واحد شويه. غنزيدو زيت العود ديالنا، زيت الزيتون مهمه في الطياب ديال الطاجين والخنجره، تعطي واحد نسمه زوينه فيها فوائد صحيه مزيانه. دابا غنحاولوا نغيروا البصله ديالنا. الزعتر ديالنا، الزير، غادي نزيدو القرفه، عواد، غادي نجيبو الثومه ديالنا اللي كنا طحنا بالزيت، غنديرو شويه باش نشحرو، ومن بعد غادي نلوحو 3 ضريفات ديال الثومه. بعد ما كطيح البصله ديالنا واحد شويه بحال هكا، نجيبو اللحم ديالنا، نحركوه واحد شويه، حتى نخلطوه مزيان مع البصله. نخلطوا اللحم ديالنا مزيان مع البصله. ملي كتخلط نسدو عليها واحد 10 ديال الدقائق، واحد 10 دقائق غادي نرجعوا باش نكملوا نحطوا البصله ديالنا ونحطوا الزعفران ديالنا والثومه دروس نكرازيوها. دابا من بعد ما دازت 10 دقائق غادي نطلعوا على الطنجره ديالنا. دابا غادي نضيفوا الزعفران الحر في الماء سخون ديالنا، كاس، ونزيدوا واحد شويه تقريبا قد هكا. عطاي الزعفران بقى ليا في الكاس ودرت ليه ماء سخون باش نحيدو. غنحاولوا نشطفوا البصله ديالنا. هاد البصله كتعطي واحد اللوغو زوين صراحه، واحد اللوغو مزيان. ونلوحو الثومه اللي كنا قلنا هي نلوحها انا هكا، وغنضيف واحد شويه تاع زيت العود، زيت الزيتون، لان كي لاحظتوا درت شويه في الاول. ونخليوها طيب على خاطرها، كل ربع ساعه نطلعوا عليها ونشوفوا ياك ما المرقه ديالنا تشربات ولا على حساب البوطه. انا كنقص ليها مهيله في الاول فاش كنشحر، كنخلي البوطه ديالي عاديه، يعني كتكون مجهده شويه باش يتشحر مزيان. اون فوا كيتشحر كنقص حتى الاخر وكنخليها بشويه عليها